يا حاج. ها؟ لا ده انا كنت نازل شويه كده مع جماعه اصحابي يعني. لا مش بتسحب ولا حاجه طبعا، ما انا اعمل كده. ها؟ راح فين ايه؟ راس السنه بقى وكده فقلت انزل اتبسط شويه يعني، ما فيهاش حاجه. فيها حاجه؟ لا والله. اشمعنى انت صحيح عندك حق. اشمعنى انت؟ لا تلبسي وتنزلي فين؟ لا مش هينفع والله، اصل هم جماعه اصحابي والحكايه على الضيق يعني، ده انا كنت شويه وجاي. ها؟ ايه ده؟ مفيش نزول منها يا حاجه، هو انت بتكلمي ابنك؟ لا نوزن الكلام، نوزن الكلام، الله يكرمك، مش انا اللي اتقال لي الكلمه دي. مش انا. ايه دي؟ مالك يا حاجه وشك بحمار ليه كده؟ لا البتاع اللي في ايدك دي غاليه، غاليه وبتعور، انا احب اقول لك يعني. اه لا اله الا الله. تسلم ايدك، تسلم ايدك يا ست الكل. مفيش لب ابيض؟ ما جبتيش؟ مش مشكله طبعا، ما فيهاش حاجه. لا ولا لا جت سليمه الحمد لله، مفيش غرز ولا حاجه، لا جت سليمه الحمد لله. ده هما لون الجزء الكام بقى؟ ها؟ دي التاني؟ لا نجيب من الاول بقى، نجيب من الاول، احنا ورانا حاجه؟ ما احنا الليله لسه طويل، ما فيهاش حاجه، نجيب من الاول. اللهم صل على النبي. يعني هو موبايلي اللي بيرن دي فين يا حاج؟ معاكي اصلا؟ يا بختهم ولاد الجنه. لا ولا حاجه ولا حاجه، مبسوط طبعا، مبسوط طبعا. لا يعني هو، لا ربنا يبتليك. يبتليك بايه؟ انا قلت بقول سنه سعيده عليكي، سنه سعيده عليكي. لا يا حاج الله يكرمك، وانا اقدر اقول الكلام ده؟ ده انا مبسوط جدا. نتفرج على الفيلم، نتفرج بقى.